محمدي كان بالمرصاد. Après جات balle arrêtée، صافي ما ديما تمرك علينا كره ثابته، parce que كنا مركزين بشكل كبير والاهداف ديالنا كانت واضحة في بعض المقابلات، جوج داخل الميدان، ثلاثة داخل الميدان. المقابلة الجاية امام المقابلة الماضية كنا باغيين نجيبو 10 نقاط، parce que ضيعنا نقاط كثار. مرحلة الفراغ اللي دزنا بها، par la suite الخصم ما نحيدولوش le mérite، ما نحيدولوش الاستحقاق ديالو. 1-0 درنا bloc très bas، حنا la largeur terrain ما عاونتناش كذلك، c'était pas évident باش نبيرسيو le bloc bas ديالهم ونعتمدوا على المرتدات. ذلك ما حصل، parce que حنا جازفنا كاع التغييرات اللي درنا، تغييرات هجومية اللي صعب المأمورية ديالنا، c'est que جواد الغبرة طلب التغيير ما بين الشوطين، حس بشي مرة في المعدة ديالو. Par la suite كنا على علم بان علي الحراق ما يقدرش يكمل، طلب التغيير كذلك، كان تغيير اضطراري. Par la suite، c'est vrai، انا كنت في la conférence de presse، عندنا problème، عندنا قطع الغيار مزيانين في l'attaque، علي وجواد هما les seuls attaquants اللي عندنا، vraiment ça pose un problème. Après هزيمة ديما ça fait mal، normal، c'est le football، surtout que الجماهير ديالنا حضرات. Résultat اليوم جاو البارح في الحصة التدريبيه، عطاو كلمة تحفيزيه، voilà، نعتذروا لهم، نعوضوا في المقابلات القادمه.